السلام عليكم المشاهدين، كي داير؟ لاباس عليكم؟ كي داير مع الصحه؟ ندخل نشوفوا الحواله هنايا كاينين، نشوفوا الحولي ديال العيد. بسم الله، نشوفوا هما الحواله، هاد الحواله هادو، هاد الحوليات الصغير هذا داير، كاين السردي وكاين ها هما. هذا ما هذا شحال يكون الثمن ديالو هذا الحولي هذا؟ شحال الثمن قدر انت؟ 86. قدرتي ما عرفتيش؟ لا، عارف السوق، هو عارف كيمشي للسوق. عارف السوق شحال؟ راه حتى هو كيبيع ويشري فيهم، عارف. ها؟ عارف حتى هو كيبيع ويشري. كيبيع ويشري في الحواله. وبغيتي تشري من؟ ماشي ليه هو. انا عندي سرادة، بغيتي سرادة كبار راه عندي. لا، بغيت انا سردي كبير، لا. براكه جوج بغاو ياخذوا، ما عنديش انا البرقيه. هذه غالية، صغيرة غالية، صغيرة. صغيرة رخيصه، دابا نشريو شي وحده غير بحال هذيك. راه حوليه هذيك. صغيره. واحد المرة ما تلقيتيها. هذيك كانت مريضه، حنا كنهضر عليها صغيره. الصغيرة هي سي عمر، خليها في الدار. نخليوها تما كتاكل. دابا هو متعطل، بغا يعطينا نشوف على الثمن باش نعرفوا الثمن كل حاجه ما. شحال يدي؟ شحال يدي هذا الحولة؟ كله الثمن ديالها صفران قادين، كله الثمن. ما كيعرف والو، كيهضر هذا. مزيان، خليه. خليه مزيان، خليه يتعلم. يعني الكبير بثمنه والصغير بثمن. لا، هذاك ما كبير بزاف هذاك. حتى اللحم ما فيش، وقع هكاك، هادشي فيه هكاك، لا. انا ما نكذبش عليك، انا لا بغيت الحولي ناخذ، خليني ندوز، لا بغيت الحولي ناخذ اما هذا اما هذا اما هذا ولا هذا.